مصر أو كيميت. مصر زمان كانت ليها أقاليم كتير جدا شمالا وجنوبا، وكان لكل إقليم منها إله أو معبود محلي خاص بيه بيعبدوا أهل الإقليم ده. لما بدأ المصري القديم يستقر ويفكر مين اللي خلق الكون، يا ترى أنهي إله كان هو الإله الأول واللي منه خرجت باقي الآلهة والبشر وعناصر الكون كلها. طبعا كل إقليم بدأ ينسج قصة مختلفة ويقول إن الإله الخاص بيه هو الإله الأول اللي منه خرجت باقي الآلهة. ومن هنا جات لنا أكتر من نظرية لبداية الخلق الخاص بالكون. إيه هي النظريات دي وكانت بتقول إيه؟ ده موضوعنا النهاردة. كل النظريات تقريبا كانت متفقة على أساس واحد لخلق الكون، ولكن في اختلاف بعض التفاصيل اللي هتميز الإله الخاص بيهم عن باقي الآلهة. خرج لنا المصري القديم ب4 نظريات مختلفة عن تصوره لبداية الخلق. ال4 نظريات هما نظرية هليوبوليس، نظرية الأشمونين، نظرية منف، ونظرية طيبة، وإن كان أهمهم هي النظرية الأولى، نظرية هليوبوليس. أول نظرية معانا وهي نظرية هليوبوليس أو نظرية عين شمس. هنا ظن فيها المصري القديم بأن الكون ابتدى عبارة عن ظلام دامس ومحيط أزلي من الماء ممتد لا نهاية له. المحيط ده سماه المصري القديم باسم نون. بدأ المحيط ده يخرج منه أول كيان على الأرض، وهو الإله أتوم أو أتم. الإله أتوم معنى اسمه الكامل أو التام أو خالق نفسه بنفسه. بدأ الإله يخرج من الماء، ومن بعد ظهوره بدأ يظهر له من الماء تل صغير طلع على وش المية. التل ده في ناس اختلفت في شكله، في ناس قالوا على شكل هرمي، وعشان كده بدأوا الفراعنة من بعدها يبنوا الأهرامات بالشكل ده، وفي ناس قالوا انه لا، هو كان على شكل نص دائري. على أي حال بدأ ياخدوا الإله أتوم على إنه عرش ليه. خرج من المية، قعد على التل، وبدأ أول رد فعل للإله أتوم. خرج أتوم من المية وطلع على التل، واللي أخده كعرش ليه لفترة مجهولة من الزمن. كان أول رد فعل بعدها من الإله أتوم إنه عطس. هنا في سؤال ممكن نسأله، هو هل المصري القديم كان يقصد بأتوم أو أتم سيدنا آدم؟ لسببين: في تشابه في الاسم آتم وآدم، وفي كمان تشابه في إن أول رد فعل صادر من الجسد هو عطسة. خلونا نسمع رأيكم في التعليقات بخصوص السؤال ده. نرجع تاني لموضوع العطسة، واللي طبعا خرج منها هوا ورذاذ ماء. الهوا اتشكل لنا منه إله جديد، الإله شو، ومن رذاذ الماء خرجت لنا إلهة جديدة وهي الإلهة تفنوت، إلهة الرطوبة. بدأ الإله شو والإلهة تفنوت ينجبوا لنا إلهين تانيين، وهو الإله جب إله الأرض، والإلهة نوت إلهة السماء. كانوا وقتها عبارة عن كتلة واحدة، جب ونوت. أنجبوا لنا 4 آلهة تانيين، واللي بيهم بيكتمل تسوع هليوبوليس أو تسوع عين شمس. مين ال4 آلهة دول؟ هم كانوا أشهر آلهة في الحضارة المصرية القديمة: أوزوريس أو أوزير، وإيزيس أو إيزا، وست، ونفتيس. بعد إنجاب جاب ونوت لل4 آلهة دول، بدأ يدخل ما بينهم الإله شو اللي هو الهوى ويفصل ما بينهم، ومن وقتها في فراغ ما بين السماء والأرض اللي هو الهوى. ودي كانت نظرية عين شمس، واللي اكتملت بخلق التسوع المقدس أتوم، شو، تفنت، جب، نوت، إيزيس، أوزوريس، ست، ونفتيس.
نيجي لتاني نظرية معانا، وهي نظرية الأشمونين، وهي اسم قرية موجودة في مركز ملاوي في المنيا لغاية دلوقتي بنفس الاسم. يا ترى كانت ايه نظريتهم عن بدء الخلق؟ اعتقد أهل الأشمونين بأن بداية الخلق عبارة عن تل أزلي ومحيط أزلي زي ما ذكرنا قبل كده، وده الأساس اللي تقريبا اتفقت عليه كل نظريات الخلق. ولكن هنا خرج من نون 4 أزواج من الآلهة، أربعة ذكور و4 إناث. ال4 ذكور كانوا متخذين شكل ضفادع، وأما ال4 إناث فكانوا متخذين شكل حيات. اتحد ال8 آلهة دول وبدأوا يتوجهوا ناحية التل الأزلي اللي خرج من المية، وبدأوا يصنعوا لنا أول علامة من علامات الحياة. صنعوا بيضة وتركوها على التل ده. في ناس بتقول إنه لأ، هم صنعوا الطائر نفسه واللي هو الوزة، ولكن الاختلاف ده هيفضل دايم طول العمر، البيضة ولا الفرخ. ساب ال8 آلهة البيضة على التل وبدأوا يراقبوها. بعد فترة مجهولة من الزمن بدأ يخرج صوت تنقير من الطائر ده للقشرة علشان يخرج من البيضة. الصوت ده كان أول صوت في الكون، فاعتبروا المصري القديم هو خلق الصوت. ومع خروج الطائر من البيضة بدأت الدنيا تنور بعد ما كانت عبارة عن ظلام دامس، واللي برضو اعتبروا المصري القديم هو بداية خلق الشمس أو كرمزية للحكمة. وده اللي أكده شكل الطائر نفسه لما خرج من البيضة، وكان طائر أبو منجل، واللي المصري القديم كان بيعتبره صورة رمزية للإله تحت، إله الحكمة. من الإله تحت بدأ باقي خلق الكون، ودي كانت نظرية الأشمونين، واللي طبعا مجدوا فيها الإله تحت الإله الرسمي للمركز بتاعهم. ننتقل لنظرية منف، واللي كانت نظرية غريبة شويتين عن باقي النظريات، وده لأنها أخدت منهج تاني وهو منهج التجسيد نفسه، مش بس الخلق بالروحانية. كان الإله الرسمي لإقليم منف وقتها هو الإله بتاح، وهو معنى اسمه النحات، وده لأنه وفقا لاعتقادهم هو خلق البشر بإيده، وخلق كمان الآلهة والكون. كان دايما الإله بتاح بيتصور بطاقية خاصة بالعمال على راسه وبلبس العمال. ايه النظرية وبتقول ايه؟ النظرية بتقول ان الإله بتاح دايما لما كان بيحب يخلق اي شيء في الكون، سواء آلهة او بشر او اشياء، كان بيفكر فيها بقلبه وبيتدبرها بقلبه، ومن القلب وبعد الاقتناع بيبدأ يدي الأمر للسان، واللسان بيقول الكلمة، والكلمة دي بتخلق الكيان وبيبدأ يجسده بإيده. يعني حاجة كده تصورها المصري زي فكرة كن فيكون، وكان أهم عنصرين بالنسبة له هما القلب واللسان. وفق لاعتقاد أهل منف إن الإله بتاح بقلبه وبلسانه أول ما خلق أتوم، واللي ظهر في المحيط الأزلي، ومن بعدها ظهر له التل، واللي القصة اللي حكيناها في نظرية عين شمس. يعني باختصار هم حاولوا يخلوا القصة من ناحيتهم هم، وإن يكون الإله بتاح هو الإله الأول اللي حتى وجد الإله أتوم ونون وبن. يجي للنظرية الرابعة أو الأخيرة، وهي نظرية أهل طيبة. طيبة دي كانت منطقة كان موقعها مدينة الأقصر حاليا، وكانت مركز لعبادة الإله آمون. أهل طيبة وقتها اعتقدوا إن بداية الخلق كانت عندهم هم، بإن المحيط الأزلي اللانهائي ده أو نون كان موجود عندهم، وإن التل الأزلي اللي خرج منه ما هو إلا مدينة طيبة نفسها، وإن بدأ يخرج من المحيط الأزلي ده الإله آمون، اللي بعدها بدأ يخلق 4 أزواج من الآلهة. فاكرين ال4 أزواج دول هم اللي اتكلمنا عنهم في نظرية الأشمونين. لكن هنا أهل طيبة اعتقدوا إن ال4 أزواج دول هم من خلق الإله آمون، واللي جرفهم تيار مية النيل لغاية الأشمونين ليستقروا هناك
ويبدأوا هم بدورهم بخلق البيضة اللي خرج منها تحت، ومن بعدها يكتمل باقي الخلق. يعني هنلاقي ان في شوية تقارب ما بين نظرية طيبة ونظرية الأشمونين، لكن طبعا مع اختلاف الإله الخالق الأول، واللي كان كل إقليم بيحاول انه يركز على الإله بتاعه ويجعل منه الإله الأول. بكده تكون انتهت نظريات الخلق عند المصري القديم، واللي هتسيبنا لشوية تساؤلات. هل المصري القديم فعلا وصل من العلم الكافي انه يكتشف ان قبل خلق الكواكب والكون كان الكون عبارة عن ظلام دامس؟ وهل كان قصده ان المحيط الازلي هو الفضاء الخارجي؟ هنشوف رأيكم في التعليقات على التساؤلات دي ونتناقش فيها مع بعض. استنونا في الفيديوهات الجاية ودمتم بخير.